تستغربش. شايف ده؟ تعرفوا حيوان ده قسما بالله لما بقعد يومين بغيب عنه بيبقى ملهوف عليا. شايف ده؟ لما بغيب عني يومين بطلع انا بشوف الخضه في عينيه، انت كنت فين؟ ده بيطمر فيه. ساعات كتيره قوي انك تربي تيس احسن ما تربي صاحب يدخل بيتك ويطلع بره يحتك عرضك بكلام ملوش لازمه. تفتكر ده احسن ولا صاحب يدخل بيتي وياكل عيش وملح ويطلع بره يقول فيا اللي مش فيا؟ تفتكر ده ولا صاحب يدخل بيتي وعينيه على اهل بيتي؟ تفتكر ده احسن ولا صاحب تاخده تحت باطك وتقول اخ وحبيب وسبحان الله يا اخي بيطلع بره يجيب سيرتك مع كل من هب ودب؟ تفتكر ده احسن؟ تفتكر ده احسن ولا ناس عايشه في حياتك عينيها عليك، جاب ما جابش، ابنه عمل، ابنه سوى، بنته راحت، بنته جت؟ تفتكر ده احسن ولا ناس كل اللي يهمها ان هي تخرب حياتك وتدمر لك عيشتك؟ تفتكر ده احسن ولا واحد يعرف ان في مشكله بينك وبين مراتك فيخش بحجه ان هو بيصلح ويدمر بيتك يفرتكه؟ تفتكر الحيوان احسن؟ ده احسن ولا صاحب بعد ما تكبره وتقول اخ يطلع جلته احسن؟ روح يا محمد.